السلام عليكم. اذا نبداو باول درس في الفيزيك سي لي زوند ميكانيك بروغريسيف ونبداو بلا ديفينيسيون. قبل ما نعطيكم لا ديفينيسيون غادي نشوفوا كلكو زيكزامبل، يعني فين نقدروا نشوفوا في الواقع ديالنا هاد لي زوند ميكانيك، ومن هاد لي زيكزامبل غادي نجبدوا لا ديفينيسيون. كاينين 4 ديال لي زيكزامبل هما اللي غادي تشوفوهم في الدرس ديالكم. بالنسبه لليكزامبل الاول هو ديال لاكورد. غادي تشدوا واحد لاكورد وغديروا لها بحال هاد الحركه هادي. شنو كتلاحظوا؟ بان كاين واحد لا ديفورماسيون، واحد لا بيرتورباسيون، يعني تشوهات هاد لاكورد هادي. فاش كنقول بيرتورباسيون يعني ما بقاش عندها الشكل الاول اللي كان عندها. هاد لا بيرتورباسيون واش بقات في بلاصتها؟ لا، غادي تلاحظوا بانها هاد التشويه هذا انتشر في لاكورد كامله. ندوزو المثال الثاني ديال لو روسور. كناخذوا ان روسور كنجمعوا كلكو سبير ديالو. فاش كنطلقوا شنو كنلاحظوا؟ بان هاد لا ديفورماسيون، لان هنا شنو وقع؟ واحد التشويه، واحد لا بيرتورباسيون، لان هاد لا بيرتورباسيون هادي راه انتشرات في لو روسور كامل. يعني كنلاحظوا بان هنا فين ولاو هاد لي سبير متقاربين عاوتاني هنا وحتى كينتشروا في هاد لو روسور كامل. وبالنسبه للمثال الثالث ديال لا سيرفاس دولو، يعني خذوا واحد السطل د الماء عمروه بالماء وخليوه يترصى، ورميو فيه واحد الحجره ولا حطوه من تحت الروبيني وبداو تكبوا عليه قطره قطره. شنو كتلاحظوا؟ بان فيما طيح شي قطره في هاد لا سيرفاس دولو كيوقع واحد التموجات، يعني كيتشوه هاد لا سيرفاس دولو، كتوقع واحد لا بيرتورباسيون اللي كتنتشر في هاد لا سيرفاس كامله. بالنسبه لهاد لي زيكزامبل بثلاثه هذا خليوه من بعد ونشرحوا لكم شنو كيوقع. قلنا كاين واحد لا بيرتورباسيون. هاد لا بيرتورباسيون هادي، هاد التشويه هو اللي كنسميوها لوند. لوند سي اون بيرتورباسيون كي سو بروباج، يعني اللي كتنتشر في هاد لي ميليو. هنا كتنتشر في لاكورد، وهنايا في لو روسور، وهنا في لا سيرفاس دو لو. بيسك هاد لوند هادي كتحتاج واحد لو ميليو باش كتنتشر، كنقولوا سي اون لوند ميكانيك. وبالتالي دابا نقدروا نعطيو لا ديفينيسيون دو لوند ميكانيك بروغريسيف. سي لو فينومين دو بروباغاسيون دون بيرتورباسيون. فاش كنهضروا على اون لوند سي اون بيرتورباسيون بروغريسيف، يعني هاد لا بيرتورباسيون سو بروباج دو بروش اون بروش، يعني كتنتشر من لا سورس. فاش كنقولوا لا سورس هي لوريجين دو لا بيرتورباسيون، يعني مني كيبدا التشويه كنسميو هذيك لا سورس وكنرمزوا ليها باس، وكينتشر دو بروش اون بروش وكيدوز على هاد لي بوين كاملين ديال هاد لو ميليو. يعني هاد لوند ماشي ستاسيونير، ماشي متوقفه، يعني بروغريسيف. ميكانيك يعني هاد لا بروباغاسيون فين كتوقع في ان ميليو ماتيريال، يعني خاص يكون عندي ان ميليو ماتيريال. فاش كنقولوا ان ميليو ماتيريال يعني تكون لا ماتيير، يعني يكون ان غاز ولا ان سوليد ولا ان ليكيد، يعني ما يكونش عندي لو فيد، لان لوند ميكانيك ما كتنتشرش في لو فيد، كتنتشر في ان ميليو ماتيريال وخاصو يكون الاستيك. واش كنقصدوا بان ميليو ماتيريال الاستيك؟ يعني قد انه يرد لا فورم ديالو فاش كدوز هاد لا بيرتورباسيون. يعني مثلا هنا في هاد لاكورد فاش كدوز هاد لا بيرتورباسيون هاد لي بوين هادو، لاكورد كترجع لا فورم انيسيال ديالها. ولا بالنسبه لو روسور تا هو كيرد لا فورم انيسيال ديالو. بالتالي كنقول هنا راه عندي ان ميليو ماتيريال الاستيك. مثلا هاد ستيلو ما يمكنش تنتشر فيه واحد لوند ميكانيك، لان ماشي الاستيك، هو ان ميليو ماتيريال سي ان سوليد ولكن ماشي الاستيك. ولا خدينا واحد الخشبه ما يمكنش ترد لا فورم ديالها، ولا واحد الحديده. اذا خاص من شروط باش تكون عندي واحد اون لوند ميكانيك بروغريسيف، يعني يكون عندي ان ميليو ماتيريال ويكون الاستيك. فهاد لوند ميكانيك كاين واحد لو ترونسبور دينيرجي مي سون ترونسبور دو ماتيير، يعني ما كيكونش عندي انتقال ديال لا ماتيير. باغ اكزومبل هنايا لونا هاد النقطه هادي بالاحمر، يعني فاش كدوز هاد لا بيرتورباسيون هادي هاد النقطه كتبقى بلاصتها، يعني ما كتنتشرش ولا ما كتنتقلش لا ماتيير. شنو اللي كتنتقل؟ لينيرجي. يعني شنو كيوقع؟ كل بوين في هاد لا ماتيير هادي كتعطي لينيرجي للبوين اللي حداها، عاوتاني هادي كتعطي لينيرجي. وبالتالي شنو اللي كينتقل هنايا؟ سي لينيرجي، ما كتنتقلش لا ماتيير. بحال الا خدينا المثال البسيط ديال الباطو باش يبان لنا بان راه ما كتنتقلش لا ماتيير. يعني الباطو فاش كدوز واحد الموجه كيرجع لبلاصتو، يعني ما كيمشيش مع داك الموجه. داك الموجه سي اون لوند ميكانيك، وبالتالي راه كاين تما ترونسبور دينيرجي.
ما كتكونش ترونسبور دو ماتيير. اذا هذه هي لا ديفينيسيون، خاصكم تكونوا فاهمينها مزيان ماشي غير حافظينها، لان دابا نتوما راه متبوعين بالكونترول بليكزامان وبلي كونكور ان شاء الله. يعني هاد لا ديفينيسيون يقدروا يحطوا لكم فيها بزاف ديال لي كيسيون. مثلا يقول لك اون اوند ميكانيك سو بروباج دون لو فيد. الوغ غير تسمعوا اوند ميكانيك، الوغ نو سو بروباج با دون لو فيد، خصها ان ميليو ماتيريال. يعني دابا انت راك فاهم هاد لا ديفينيسيون تقد تجاوب على هادي. ولا يقول لك راه كاين واحد لو ترانسفير دو ماتيير lors de propagation d'une onde mécanique. لا راه كاين غير ترونسبور دينيرجي، ما كاينش ترونسبور دو ماتيير. يعني خاصكم تكونوا فاهمينها مزيان. نرجعوا دابا لهذا المثال الاخير ديال لوند سونور، بويسك دابا راه فهمتوا لوند ميكانيك. الوغ لوند سونور ولا لو سون سي اون لوند ميكانيك. الوغ علاش اون لوند ميكانيك؟ كار il se propage dans un milieu matériel. يعني لو سون باش ينتشر خاص يكون ان ميليو ماتيريال. غادي ديروا في القسم واحد التجربه ديال واحد لاكلوش باش غادي يكون فيها لاغ وتحطوا فيها واحد البورطابل، غتصوني وغادي تسمعوا داك الصوت ديال البورطابل. فاش غادي تخويوها من لاغ يعني غادي يكون لو فيد، ما غاديش تسمعوا داك الصوت، وبالتالي لو سون راه كيحتاج واحد لو ميليو ماتيريال، يعني ليكيد ولا سوليد ولا غاز اللي يكون تما باش ينتشر هاد لو سون، يعني ما كينتشرش دون لو فيد. نشرحوا مثلا كيفاش كينتشر هاد لوند سونور دون لاغ، يعني لو ميليو لا كان هو لاغ. شنو كيوقع لهاد لاكوش داغ؟ يعني فاش كيصدر واحد الصوت، يعني هاد لي موليكول كيدفع هاد لي موليكول هادو كيعطيو واحد الطاقه لهاد لي موليكول، وهي غادا يعني هاد لي موليكول عاوتاني غادي يعطيو واحد الطاقه لهادو اللي حداهم، وكينتشر هاد الكومبريسيون. يعني هاد لي موليكول فاش كيكونوا متقاربين كيكون البريسيون كبير، وبالتالي كيكون واحد لا فارياسيون دو بريسيون في هاد لو ميليو. يعني البلاصه فين كيكونوا هاد لي موليكول لي بارتيكول داير كيكونوا متقاربين كيكون البريسيون مرتفع، هنا غيكون البريسيون منخفض، وكيبقى ينتشر هاد لا فارياسيون دو بريسيون. يعني هادو غير كمعلومات على لوند سونور لان غادي تحتاجوها بزاف لي زيكزارسيس. ندوزو دابا لي ديريكسيون دو بروباغاسيون دو نوند. الوغ بالنسبه لوند سو بروباج من لا سورس في لي ديريكسيون كاملين اللي كيوفرهم لها هاد لو ميليو. الوغ نقدروا نلقاو اون اوند ا اون ديمونسيون. فوقاش كنهضروا على واحد لوند ا اون ديمونسيون ولا كنقولوا اوني ديمونسيونيل، الا كانت هاد لوند سو بروباج كو دون اون سول ديريكسيون. بحالاش؟ بحال المثال ديال لاكورد. الوغ شفنا في لاكورد بان هاد لوند سو بروباج غير في واحد لا ديريكسيون وحده، وبالتالي كنقول راه لوند اوني ديمونسيونيل. ولا تقد تنتشر هاد لوند في دو ديمونسيون بحال في لا سورفاس دو لو. هاد لوند كتنتشر في اون سورفاس، يعني في واحد لا سورفاس ا دو ديمونسيون، وقد تنتشر في 3 ديمونسيون بحال لو سون. يعني الصوت فاش كيصدر راه كيسمعوا لي جالس القدام لي جالس اللور، يعني داك لوند سونور راه كتنتشر في 3 ديمونسيون. كنقول اوند ا 3 ديمونسيون ولا تري ديمونسيونيل. نتوما دابا هنايا خاصكم تعقلوا على هاد لي زيكزامبل اللي شفنا قبل، داك 4 ديال لي زيكزامبل انكم تصنفوهم. مثلا لا بروباغاسيون دو نوند لو لونغ دون كورد راها نوند اوني ديمونسيونيل ولا ا اون ديمونسيون. إلا خدينا لو لونغ دان غوسور راه حتى هي ا اون ديمونسيون. بالنسبه لوند كي سو بروباج على سورفاس دو لو راها ا دو ديمونسيون لان كتنتشر في واحد لا سورفاس. وبالنسبه لوند سونور راها اون اوند ميكانيك ا 3 ديمونسيون. ندوزو دابا لي تيب دوند، لان في هاد الدرس الا عطاوك واحد ليكزامبل دو نوند خصك تعرف تصنفها واش اوند ترانسفيرسال ولا اوند لونجيتودينال. الوغ فوقاش كنقولوا واحد لوند راها ترانسفيرسال si la direction de la perturbation est perpendiculaire à la direction de propagation de l'onde. ناخذ المثال ديال la propagation de l'onde le long d'une corde. alors إلا شفنا la perturbation la direction ديالها راه هو هذا. alors بالنسبه la propagation ديال هاد لوند راه في هاد الاتجاه هذا، وبالتالي كنشوفوا بان لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون راه بيربونديكولير على لا ديريكسيون فين كتنتشر هاد لوند. الوغ في هاد الحاله كنقول بان عندي واحد لوند ترانسفيرسال. يعني كاين جوج ديال الامثله بالنسبه لوند لو لونغ دون كورد وبالنسبه لا سورفاس دو لو. الوغ حتى لا سورفاس دو لو داك لا بيرتورباسيون اللي كتوقع لا سورفاس دو لو راه بيربونديكولير لا ديريكسيون دو بروباغاسيون اللي كتنتشر فيها لوند.
الوغ بالنسبه لوند لونجيتيدينال الوغ هنا شنو كيكون هاد لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون كيكون باراليل غادي مع لا ديريكسيون دو بروباغاسيون دو لوند بحال المثال ديال لو روسور الوغ هاد لا بيرتورباسيون اللي وقعات في هاد الاتجاه حتى هاد لا ديريكسيون دو بروباغاسيون في هاد الاتجاه يعني عندهم ميم ديريكسيون وبالتالي في هاد الحاله كنقول راه عندي لوند لونجيتيدينال. او نتوما دابا عقلوا على الامثله بربعه اللي عطيتكم في الاول انكم تعرفوا تصنفوهم. يعني لا عطاوكم واحد التمرين اللي فيه لا بروباغاسيون دو نوند لو لونغ دون كورد راه غادي تقول بان سي اون اونde ترانسفيرسال. الا قالوك جوستيفيي لا ريبونس غتقول باسكو لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون اي بيربونديكولير على لا ديريكسيون دو بروباغاسيون دو لوند. هذه هي لا جوستيفيكاسيون في هذه الحاله. حتى بالنسبه لا سيرفاس دو لو راها اون ترانسفيرسال. بالنسبه l'onde ou la propagation de l'onde le long d'un ressort راها l'onde longitudinale. بالنسبة l'onde sonore c'est une onde longitudinale. إلا عطاوكم لا جوستيفيكاسيون غادي تكتب هاد الجملة هادي كار لا ديريكسيون وتكمل هادي. بالنسبة لوند سونور حتى هي لوند لونجيتيدينال. علاش؟ باسكو لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون يعني هادي غادي تحتاجوها بزاف هاد الجملة وكيعطيوها بزاف التمارين. يعني كيعطيك شنو هو لو تيب ديال لوند و جوستيفيي لا ريبونس. نهضروا دابا على لا سوبربوزيسيون دو دو زوند ميكانيك. يعني فاش كيتلاقاو دو زوند ميكانيك مثلا هادي جايه في هاد لو سونس وهادي في هاد لو سونس يعني فاش كيتلاقاو كيعطيوني واحد لوند لي لومبليتود ديالها كبير يعني كيتزاد لومبليتود هادي على هادي. يعني غادي هاد لومبليتود ديال هاد لوند هادي كتكون هي المجموع ديالهم بجوج. فاش عاوتاني كيتفارقوا هاد لي دو زوند كتكمل كل وحده. يعني هذه كتكمل في هذا لو سونس وهذه في هذا لو سونس بلا ما يوقع لهم واحد لا بيرتورباسيون واحد شويه. يعني كتبقى هاد لوند كما هي وهذه عاوتاني كتكمل طريقها كما هي. ندوزو دابا لاخر فقره في هاد الدرس سي لا فيتيس دو بروباغاسيون دو نوند. او بيسك هاد لوند سو بروباج يعني راه نقدروا نحسبوا لا فيتيس ديالها ولا كنسميوها لا سيليريتي. اذا كنستعملوا بزاف هاد لا سيليريتي باش نفرقوا ما بين لي زوند و لي كور. يعني فاش كيديبلاصا واحد لو كور كنستعملوا بزاف لا فيتيس لان تما كيكون واحد ترانسفير دو ماتيير. يعني فاش كينتقل واحد لو كور راه كتنتقل لا ماتيير. مي هنايا ما كتكونش انتقال ديال لا ماتيير غير ديال الطاقه وبالتالي كنبقاو نستعملوا هاد سيليريتي. فاش ما كتكونش انتقال ديال لا ماتيير كنستعملوا بلاصه لا فيتيس كنستعملوا هاد لو مو سيليريتي. الوغ هاد لا فيتيس لا سيليريتي هي لا فيتيس. يعني لا فيتيس باش نحسبها ديال هاد لوند هي كما كنا كنحسبوا لا فيتيس بالنسبه لي كور. الوغ لا فيتيس سي لا ديستانس divisé par la durée. Alors T c'est la distance parcourue par l'onde ou l'unité ديالها. Alors بالنسبه la distance l'unité ديالها في le système international c'est le mètre. بالنسبه la durée en secondes. Alors la vitesse l'unité ديالها في le système international غادي يكون c'est le mètre par seconde. ناخذ هنايا هذا المثال البسيط. يعني هنا باش نحسبوا لا فيتيس دو لوند خاصنا نعرفوا لا ديستانس اللي قطعتها هاد لوند ولا ديوري يعني المده باش تقطع هاد لا ديستانس هادي. الوغ عطاونا هاد الشكل كانت لوند يعني تي تيغال 0 انطلقت من لا سورس و تي 2 تيغال 2 ملي سكوند باغ اكزومبل كانت في هاد البوين ام. الوغ هاد النقطه هاد البدايه ديال لوند كنسميوها لو فرون دوند. الوغ هادي سي لو فرون دوند يعني المقدمه ديال هاد لوند. او دابا باش نحسبوا لا فيتيس قلنا هي لا ديستانس. الوغ هادي اللي خصنا نبداو بها سي لا ديستانس ديفيزي باغ لا دوري. لا ديستانس هنا ناخذوها هي اس ام يعني لا ديستانس ما بين لا سورس وما بين البوين ام. وبالنسبه لا دوري سي تي 2 موان تي 1. الوغ لا ديستانس غنحسبوها هنا عطاونا سي 1 سنتيمتر يعني 2 3 4 5 سنتيمتر. الوغ خصنا نحولوها للمتر كنضربو في 10 على بيسونس موان 2. وبالنسبه لا دوري سي 2 ملي سكوند. الوغ باش نحولوها للسكوند يعني الا بغينا ندوزو من الميلي سكوند للسكوند كنضربو في 10 على بيسونس موان 3. بالتالي كنحسبو كنلقاو لا فيتيس 25 متر بار سكوند. الوغ هذا غير مثال بسيط ديال الحساب. مازال غادي نشوفوا هادشي بزاف في لي زيكزارسيس. ماشي ضروري يعطوكم تحسبوا لا فيتيس. قدو يعطوكم تحسبوا لا ديستانس هي لا فيتيس فوا لا دوري. قدو يعطوكم تحسبوا لا دوري سي لا ديستانس ديفيزي باغ لا فيتيس. يعني علاقات بساط اللي مهم انكم تردوا البال لي زونيتي.
ندوزو دابا لو روتار temporaire ولا لو روتار دو طون. شنو كنقصدو به؟ الوغ فاش كتوصل لواحد لا بيرتورباسيون لواحد البوين ام 1، مثلا هنا عندي واحد لاكورد، ها هي واحد لا بيرتورباسيون وصلت لهاد البوين ام 1، هذا كنسميوه لاسبي دو لاكورد ا لانستون تي 1، يعني المظهر ديال لاكورد في لانستون تي 1 ها كي داير، يعني ها فين وصلت هاد لا بيرتورباسيون، هاد لوند، هذا لاسبي دو لاكورد ا لانستون تي 2، يعني هاد لوند راها وصلت للبوين ام 2 من بعد واحد لو روتار دارتو، من بعد ما دازت من البوين ام 1، يعني في هاد اللحظه تي 1 راه كانت في البوين ام 1، من بعد واحد لا ديوغي عاد وصلت للبوين ام 2، يعني كنقول هنايا راه كاين واحد لو روتار، ولا كنقولوا بان هاد البوين ام 2 راه عاودت نفس الحركه ديال البوين ام 1 مي ابري ان روتار. الوغ باش نحسبوا هاد لو روتار هذا هو تي 2 موان تي 1، هي اللحظه فين كانت في هاد البوين ام 2 موان اللحظه اللي كانت في هاد البوين ام 1، يعني هاد لو روتار هو لا ديوغي اللي استغرقتها هاد لوند باش توصل من البوين ام 1 حتى للبوين ام 2. الوغ بويسك راه سي اون ديوغي، الوغ نقدروا نحسبوا هاد لا ديوغي الا كنا عارفين لا فيتيس ديال هاد لوند ولا ديستانس ما بين هاد لي دو بوين. الوغ حنا شنو كنعرفوا؟ بان لا فيتيس هي لا ديستانس ديفيزي بار لا ديوغي. الوغ لا ديوغي هنايا هي اللي سميناها لو روتار، يعني لو روتار باش توصل هاد لوند من البوين ام 1 حتى البوين ام 2، يعني كنرمزوا ليه بهاد حرف كنسميوه طو. الوغ باش نحسبوا دابا هاد طو، باش نحسبوه سي لا ديستانس ديفيزي بار لا فيتيس، و لا ديستانس هنايا هي لا ديستانس ام 1 ام 2 ديفيزي بار لا فيتيس. يعني هاد لو روتار نقدروا نحسبوه الا كنا عارفين تي 2 و تي 1، يعني كنا عارفين هاد اللحظه فين كانت هاد لوند في البوين ام 1 وعارفين هاد اللحظه فين كانت لوند وصلت للبوين ام 2، نقدروا نديرو تي 2 موان تي 1 ونحسبوا هاد لو روتار طو. ولا الا ما كانش عندنا تي 2 و تي 1 هاد لي زانستون هادو، كيفاش غادي نحسبوا هاد لو روتار؟ غادي نديروا لا ديستانس ديفيزي بار لا فيتيس. الوغ قبل ما نسالي هاد الفقره ديال لا فيتيس خصكم تعرفوا معلومه اخرى، بان لا فيتيس ديال لوند ما كتعلقش بلا فورم دو لا بيرتورباسيون، يعني هاد لا بيرتورباسيون واش لومبليتود ديالها كبير ولا صغير هادشي ما كتعلقش به هاد لا فيتيس. يعني لا فيتيس في واحد لو ميليو اللي هوموجين ما كيتبدلش كتبقى لا فيتيس كونستانت. يعني هاد لا فيتيس فوقاش كتغير، شكون اللي كيأثر عليها؟ كيأثر عليها لا ناتور دو ميليو، يعني هاد لو ميليو فين كتنتشر هاد لوند كي داير، يعني لا دونسيتي ديالو، ليلاستيسيتي، لينيرسي، لا تمبيراتور ديالو، هادشي كامل اللي كيأثر على هاد لا فيتيس، ما كيأثرش عليها لا فورم دو لا بيرتورباسيون. مثلا بالنسبه للوند سونور، بالنسبه لو سون فاش كينتشر في واحد لو ميليو اللي لا دونسيتي ديالو كبيره حتى لا فيتيس كتكون كبيره. يعني مثلا فاش كينتشر في هاد لو سون في ان ميليو اللي هو غازو، ماشي بحال فاش كينتشر في واحد لو ميليو اللي هو سوليد، لان بالنسبه لا دونسيتي دي غاز صغر من لا دونسيتي دي ليكيد، صغر من لا دونسيتي دي سوليد، وبالتالي غادي تكون لا فيتيس في ان ميليو غازو صغر من لا فيتيس ديالو في ان ميليو ليكيد، وصغر من لا فيتيس ديالو في ان ميليو سوليد. باغ اكزومبل الا حسبنا لا فيتيس دو لوند سونور في لير كنلقاو سي 340 متر بار سكوند، الا حسبناها في لو سي 1500 متر بار سكوند. اذا كنشوفوا بان لا فيتيس دو بروباغاسيون دو سون في لو كبر من لا فيتيس دو بروباغاسيون دو لير. علاش؟ لان لو لا دونسيتي ديالو كبر من لا دونسيتي دو لير. اذا باش ما نساو حتى حاجه في هذا الدرس نهضروا شويه على هاد لي لونغاسيون اللي تقدروا ما ديروهاش في الدرس ولكن تلقاوها في دي زيكزارسيس. الوغ لي لونغاسيون هو هاد الوسع، يعني لوردوني ديال هاد لوند. الوغ الا اعتبرنا راه عندي واحد لوند نو امورتي يعني ما كيتبدلش لي لونغاسيون ديالها، هاد الوسع هاد لومبليتود ديالها ما كتبدلش او كور دو طون. يعني الا كان هاد لي لونغاسيون ديال هاد لوند في هاد اللحظه تي، يعني كانت وصلت لهاد البوين ام، يعني في هاد الحاله قلنا هاد البوين ام بريم راه كتعاود نفس الحركه ديال البوين ام اللي دارتها في هاد اللحظه تي. الوغ شنو كنكتبوا؟ بان لي لونغاسيون ديال البوين ام في اللحظه تي هي لي لونغاسيون ديال البوين ام بريم في اللحظه تي بريم.
وحنا شنو كنعرفوا بان طو يعني هاد لو روتار اللي دارتو ما بين ام و ام بريم هو تي بريم، هو اللحظه فين كانت في ام بريم موان اللحظه اللي كانت في ام، هو تي بريم موان تي. الوغ هنا الا بغينا نعوضوا هاد تي بريم، الوغ تي بريم شنو غادي تكون هي طو بلس تي. وبالتالي الا بغينا دابا نكتبوا لي لونغاسيون دو بوين ام بارابور او بوين ام بريم، يعني لي لونغاسيون دو ام في اللحظه تي هي لي لونغاسيون ديال البوين ام بريم في اللحظه تي بلس هاد طو بلس هاد لو روتار هذا. ولا عاوتاني الا بغينا نكتبوا هادي يعني y ام بريم، يعني لي لونغاسيون في هاد اللحظه ام بريم هي لي لونغاسيون اللي كانت في هاد البوين ام في اللحظه تي بريم، يعني في هاد اللحظه هادي ناقص هاد طو هذا، يعني هاد التاخر هذا. اذا هذه اللي كيعطيوكم انكم تكتبوها، يعني لي لونغاسيون دو ام بريم بارابور ا ام. يعني الا كنتو غادي ترجعوا لهاد البوين اللي قبل غادي ديروا هنايا موان طو. الا كنتو غادي تمشيو للبوين، يعني الا كنتو غتمشيو في هاد الاتجاه غادي تكتبوا هنايا بلس. الا كنتو غادي ترجعوا في هاد الاتجاه هذا، يعني ام بريم بارابور ا ام، غادي ديروا هنايا في هاد ليكسبرسيون غاديروا هنايا الموا. مثلا هنا الا عطاوكم لا سورس، يعني لي لونغاسيون دان بوين ا، واحد البوين ا ولا تسميوها ام بارابور ا لا سورس، شنو غادي نكتبوا؟ يعني لي لونغاسيون في البوين ا في اللحظه تي هي لي لونغاسيون اللي كانت في لا سورس في اللحظه تي موا هاد طو هاد التاخر هذا. يعني هادشي كيعطيوه شي مره في دي كيسيون، يعني تختار الجواب الصحيح كيعطيوك هنايا بالبلوس ولا بالموا ولا كيزيدوا لك هنا شي رقم. يعني خصك تكون فاهم هادشي، تعرف تكتب لي لونغاسيون ديال واحد بوين بارابور ا لا سورس ولا بارابور ان اوتر بوين. اذا هادشي اللي كاين في هذا الدرس، حاولوا تعاودوا تقراوه ضبطوه مزيان، لان في لي زيكزارسيس ما كيكونوش غير يعني دي زيكزارسيس اللي فيهم غير الحساب، مي كيكون دي كيسيون دو كور. يعني خاصكم تكونوا عارفين لا ديفينيسيون ديال لوند ميكانيك، فاهمينها مزيان، تعرفوا تصنفوا هاد لوند ميكانيك واش ترانسفيرسال ولا لونجيتودينال، واش اوني ديمونسيونال تري ديمونسيونال ولا بي ديمونسيونال، وتعرفوا تحسبوا لا فيتيس لا ديستانس الى عطاوكم لا دوري، ولا تحسبوا لو طون ولا لو روتار تومبورير. اذا هادشي اللي كاين في هاد الدرس.